مساء الخير لكل اللي عم يسمعونا عبر التردد 103.5. أهلا وسهلا فيكم بحلقة جديدة من برنامج صحتك بالدنيا. معكم أنا من وراء الميكروفون عماد خلف، وضيفي بالاستديو الدكتور بلال مهدي أحمد، اختصاصي بالجراحة التجميلية والترميمية والحروق. اسمحوا لي رحب بضيفنا لحتى نبدأ لقائنا. يسعدنا مساك دكتور، أهلا وسهلا فيك. أهلا وسهلا أستاذ. مستمعينا إذا حابين تنضموا لنا تأغنوا لقائنا بأسئلتكم، فيكن ما تترددوا تتصلوا معنا عبر الرقم الأرضي 429 101 أو عبر رسالة عبر كومنت عبر البث المباشر على صفحتي الإذاعة راديو بوير وبوير عربي. أكيد هذا رح يكون من دواعي سرورنا ورح تأغنوا لقائنا بأسئلتكم. شكر خاص لزملائي بالكنترول شيرين ومروان، وخلونا نبدأ لقائنا اليوم. مثل ما ذكرنا أنه ضيفنا اختصاصي بالجراحة التجميلية والترميمية والحروق. رح نتناول هيك محاور مهمة جدا، الجراحة التجميلية بين الحاضر والماضي، أيضا نتائج الجراحة التجميلية، أيضا المحور آخر أنه كثير من المحاور رح نتناولها. لكن بالبداية خلونا ندخل بموضوعنا، أنه الجراحة التجميلية دكتور بلال بين الماضي والحاضر وشو اللي تغير فيه. أهلا وسهلا أستاذ. هلا موضوع الجراحة التجميلية شو تغير فيها بين الماضي والحاضر؟ كثير شغلات تغيرت بالجراحة التجميلية. بالطب عموما الموضوع دائما متغير للأفضل الحمد لله. بس أنا أتوقع أنه أكثر شيء لفتني بموضوع التغير بالجراحة التجميلية بالخاصة الطلب والرضا. سابقا ومو بعيد كتير، يعني اليوم الماضي 2017 سنة نعتبره ماضي، و2018 كان الطلب عند المرضى محدد وخفيف وصغير، ما كان كتير اوفر ودقيق ومفصل، والرضا كان أعلى. الطلب أخف، الرضا كان أعلى. اليوم نحن اليوم 2024 صار الطلب عندنا مفصل ومعقد ودقيق أكثر من المريض، يعني صار يفصل المريض بطلبه أكثر، ورضاه صار أقل شوي لسوء الحظ. يعني هذا الموضوع مو بالغالب بس ببعض الحالات. يعني هلا بالجراحة التجميلية إذا قسمناها مثل ما هو معتاد، هي جراحة تجميل الوجه وجراحة تجميل الجسم. المراجعين على سبيل المثال بفوتوا بتجميل الوجه. كان سابقا 2017 كانت المريضة تفوت تطلب أنه دكتور أنا أنفي مو حلو، بدي أعمل له تجميل أنف وخلص، هذا هو الطلب وانتهى الموضوع. بتعمل عملية ما بتطلع كتير بيرفكت، مو بضل يطلع كتير تمام، بس مع هيك كان الرضا أعلى وخلص، هذا هو اسمه تجميل أنف وخلصت. تغيير شكل عن للأحسن. اليوم المريض لا ما عاد يفوت هيك. يعني المريضة صارت تفوت حاطة صورة على الموبايل ديزاينر نوز، أنف مصمم، أنا بدي هذا الأنف. صار الطلب انه انا شفت انف فلان بدي اياه على وجهي. صار الطلب تفصيلي اكثر، حتى بعض اكثر يعني اكثر إيه. حتى ببعض الاحيان على المستوى الطبي في شيء اسمه اثنيك نوز، الانف العرقي. يعني الانوف بشمال افريقيا، باوروبا، باسيا الشرق الادنى والاوسط مثل نحن. يعني صارت المريضه تجيب انف من منطقه عرقيه تانية، صح، هي للامانه ما كتير احيانا تكون متناسقه مع باقي تفاصيل الوجه، وتطلب انه بدي اياه على مقاييس وجهي. يعني احيانا يكون الطلب فوق المعقول ببعض الاحيان، بس هو يعني من حق، هو من حق المريض. بالقسم الثاني مثلا الجسم، سابقا كانت المريضة دكتور أنا بدي حجم الثدي عندي صغير، بدي إياه يكون أكبر، وخلص الطلب. أنا السقف كان يعني سقف الطموحات كان أدنى. بس أنا ليش أنا عم أفصل دكتور لأوصل لفكرة إنه حتى طبيا بالجراحة التجميلية هذا الشيء صار ممكن للأمانة. قبل أنا بدي أكبر الثدي، خلاص أكبر الثدي. اليوم المريضة تفوت أنا دكتور بدي حشوة تنحط تحت العضلة، بدي اياها يكون حجمه متوسط، بدي يعني صار الطلب مفصل ودقيق للامانه. وممكن يعني حتى نحن على مستوى اطباء الجراحه التجميليه سابقا نحن كنا نشتغل تكبير الثدي من جرح 6 سم تحت الثدي. نعم. اليوم صغرناه ل 4 سم. أيوة. اليوم صار فيني انا، يعني هو شيء موجود قديما، صح. بس الطلب صرنا نعمله، فصرنا نحط حشو من حول الهاله، من المداخل الاخرى بالجراحه التجميليه. فايه صار الوعي اكثر، وبالمقابل طبيا ممكن هذا الحكي. بالبطن قبل مريضة البطن نموذجية عمرها 45 سنة، عندها 5 ولادات، تفوت على هذه دكتور أنا ما عاد بدي أحبل، خلص بدي بس أشد البطن، تمام، عندي زيادة جلدية تحت السرة وخلص الموضوع. جرح كلاسيكي هيب تو هيب من الحوض للحوض، هذا طوله ثابت عند كل المرضى. اليوم لا، اليوم البطن صارت الفئات العمرية الأصغر تفوت عليه. يعني صارت تجي مريضة عمرها 35 سنة وتطلب نحت قوام.
صارت تطلب المريضة مثلا شد بطن بجرح أصغر، صرنا نحكي مع المريضة بجرح بمنطقة العفو على كلمة بكيني تحت. قبل كنا نحط ارتفاع الجرح على العاني مثلا 9 سنتي 8 سنتي، اليوم نزلنا ل 6 سنتي، صرنا نخبيه أكتر. ما عاد مفهوم البطن هو جرح مثل ما كانوا يقولوا قبل ليزري اللي هو خيط تحت الجلد، لا صح. صار المفهوم انه دكتور انا بدي شد بطن، بدي شكل السرة يكون صار في تفصيل اكثر، بدي الخواصر ينحتوا، صارت الخواصر تفوت، هي موجوده من قبل الجراحه التجميليه وكذا وكذا تماما. حتى يعني المريضه دكتور شفط لي الشحم من الخواصر، حددنا الدريير من وراء، دخلنا الظهر مع البطن، صار التناسق. الشحم اللي بدنا نشفطه دكتور فيني احطه بالاليه، فيني احطه بالثدي، فيني احطه بالوجه، فصار في وعي عند المريضه، والامانه هو شيء موجود ومن حق المريض يعني بالنهايه. ايه، فهذا من المستجدات اللي انا اشوفها حلوه. ارتفع مستوى الوعي عند مريض التجميل تماما. ببعض المراحل ارتفع لدرجة انه مو معقولة، مثل ما حكينا موضوع الانف العرقي ممكن يختلف شوي، ممكن الدكتور يرفض هذا الشيء، معاناة وصعب بإقناع المريض تماما او مو اقناعه، هو مقتنع على فكرة، جاي مقتنع صح. بس انه توصل له انه هذا الافضل لك، ويفهم انه يثق بدكتور انه فعلا هو عم يقول له هذا الافضل، مو لسبب آخر. من المستجدات الجراحة التجميلية كمان دخول العنصر الذكوري على الجراحة التجميلية أيضا. سابقا كان الرجل الشرقي هو رجل يرجع على البيت الساعة 9 تعبان معصب دائما وبس بده يلحق الشغل. اليوم لا، هلا أنا بعيادتي يصدفني المريضة تجي مع الزوجة، أول زيارة، ثاني زيارة، ثالث زيارة يسألني دكتور أنا فيني أعمل بوتوكس؟ دكتور هالزيادة جلدية مثلا اللي عملتها للمدام أو للمريضة اللي برا أنا فيني أعملها؟ فصار في قبول عند العنصر الذكوري. نحت البطن عند الشباب أيضاً. صار موجود حاليا، الأنف موجود يعني بكثرة نعم. بس دخلت مجالات أخرى هي ما كانت موجودة عند الشباب. يعني ما كان كثير نشوف عند الشباب شائع استخدام البوتوكس بالوجه، وهاي ما حدث ولا حرج مثل ما ذكرت حدث ولا حرج يعني. فهذا الموضوع دخل، وهذا شيء حلو يعني انه الجراحه التجميليه ما نحكر على الانثى صح، هي حق لاي انسان، بس بشريطه انه تضل الانثى انثى ويضل الذكر محافظ على هويته الذكوريه وجماله. ما نحول انف الشاب لانف البنت. ففي مقاييس طبيه بدنا نمشي عليها. في كمان نقطه ثالثه مهمه بتطور الجراحه التجميليه بين الماضي والحاضر. مفهوم الجراحة التجميلية عند الأطباء عندنا نحن للأمانة صار في تغيير. قبل كان الهدف نعاكس العمر بأي شكل كان، نوصل المريض لعمر 30 سنة صح. أنا مريضتي عمرها 65 سنة، نجاحي هو أنه توصل المريضة لعمر 30 سنة. كان هذا الموضوع يعني مثل ما فينا نحكي أنه هو معاكسة لسنة الحياة. سنة الحياة أنه الإنسان يتقدم بالعمر. الهدف انه اشد اوفر للمريضه، وشها صار خطوط الوجه كلها مبينه مشدوده، رجعت عمرها 30 سنه كشد جلد، ككميه جلد متاهله، بس مو حلو يعني مو مقبول تمام. اليوم لا، صار الهدف المحافظه على القبول والشكل المطلوب ضمن الفئه العمريه اللي عم نحكي فيها. يعني انا على سبيل المثال تجيني مريضه عمرها 65 سنه جده، لها مكانتها المجتمعية، لعائلتها، لأحفادها، ما منطقي أنا أجي أعمل لها جراحات تجميلية أجريسيف كتير لحتى أوصل عمرها 30 سنة هي وحفيدتها نفس المنظر. هذا شيء حكي مو مقبول. دكتور معلش نروح بعد إذنك على فاصل نذكر مستمعينا خلوكم معنا. ضيفنا بالاستوديو دكتور بلال مهدي أحمد، اختصاصي بالجراحة التجميلية. فاصل صغير وبنرجع. رجعنا لكم من جديد مستمعينا ومتابعينا. هل أنتم عم تسمعوا برنامج صحتك بالدنيا؟ ضيفنا بالاستوديو دكتور بلال مهدي أحمد، اختصاصي بالجراحة التنظيرية، جراحة التجميل وجراحة الحروق والترميمية. أكيد رح نكون مسرورين لما بتقابلوا لقائنا بحصلتكم. كنا يعني عم نشرح عن موضوع الجراحة التجميلية بين الحاضر والماضي والتحديات والمستجدات وكثير من الأمور. رح نكمل النقطة اللي كنا واصلين لها عند الدكتور. كنا عم نحكي أستاذ عن الهدف أو الغاية من الجراحة التجميلية. نعم. فالهدف هو إنه أنا أعمل تجميل لهاي المريضة، أوصلها لشكل
حلو وجميل ومقبول ضمن فئة العمرية اللي هي مثلا 60 على سبيل المثال، صح. أنا بدي أخليها محافظة على برستيجها، على رتابتها وأناقتها، وتضل مقبولة للنظر ضمن مجتمعنا. إحنا مجتمع شرقي بالأخير. إحنا معنا مريضة عمرها 60 سنة مثلا عندها فوكس آيز وكات آيز، يعني منظرها مو مقبول. صح. 30 سنة مقبول هذا الحكي. فنحن مهمتنا إنه نوصل للمريض إنه أخي نحن بدنا نشتغل نعطيك شيء حلو ولطيف. الهدف هو هارموني، انسجام، تماما. مو الهدف انه بلاستيك. صح. انت منظرك فحتى الخروج عن المألوف يعني. أيوة. خروج عن المألوف احيانا حلو، بس بالغالب احيانا يعني صح. احس لناس عاديين هي ممكن تكون مانا مرغوبة، اما للنجوم لبعض هاي ممكن يعني هوليوود مثلا تماماً. هدول بيعملوا شيء مثلا حتى بتلاقيهم بلبسهم انه هذا النجم لابس لبس انا مستحيل اطلع فيه بالشارع، بس هو ما عنده مشكلة فيه، يطلع له. اما انا بمجتمعي بدي اخلي المريضه، وللامانه في وعي من هذا الموضوع. يعني انا كثير من زوار العياده دكتور انا مريضه عمري 60 سنه ما بدي ارجع على البيت الناس انت عاملي تجميل، لا انا بدي في ايه مثلا فيني اعمل شد اجفان كلاسيكي وحلو وخلصنا من الترهل ومنظر عينك حلو. صح. ما في داعي اشقل الشقله هي. أيوة. اللي تطلعك انا عمرها 25 سنه وتفقد برستيجها بعادتها. فهذا الشيء يعني الامانه متغير وصار في وعي عند الاطباء وعند المرضى بالتحديد. ايه كثير. دكتور كمان هيك نقطه مهمه انه هلا اذا بدنا نحكي عن موضوع تجميل الانف ما بننسى الجانب الوظيفي للعمليه، انه مثلا عملت عمليه تجميل للانف على حساب وظيفه الانف، صار انسداد بطرف معين او يعني عرقل عمليه التنفس، يعني الاخذ بعين الاعتبار الوظيفه ايضا وظيفه هالعضو هذا هالجسم هذا المنطقه. تمام. انا بس انوه على نقطه بهذا الموضوع. الجراحه التجميليه هي جراحه لا تتنافى مع باقي الجراحات بالوظيفه. نعم. يعني اي جراحه تجرى للمريضه ما فيها تأثير على الوظيفة بالتجميل. إذا بدنا نمشي علم، إذا بدنا نشتغل تجميل أنف بطريقة صحيحة ويطلع حلو من برا، هو ما بيأثر على الوظيفة. في إجراءات بيشتغل جراح التجميل هو دارس وظيفة هذا العضو. صح. أنا مو هدفي والله أنه أنت أنفك أو الشاب يعني أنفك حلو وصغير ومرتب وبيبي نوز مثل ما يقولوا يعني كمصطلح شائع يعني. هو ما كتير دقيق علميا. بس والله أنت ما عم تتنفس. أنا بدي إياك تنام مرتاح وتفيق وتمشي وأنت مبسوط. فهذا الشيء نحن قادرين عليه الحمد لله يعني. بس طبعا إنه بده كمان المريض يفهم الطبيب لما يحكي له ترى هذا الشيء ممكن يأثر عليك بلا، فبده يتفهم هذا الشيء وما كتير يتأثر بصورة جارة عملت أو يعني عرفت شلون. كل إنسان هو حالة بالجراحة التجميلية تماما. حالة يعني ما بتطبق عليه قاعدة، لكل إنسان قاعدة. لا لا لا, لا لا حلو كتير. مستمعينا للي عم يسمعونا نتمنى أنه تكونوا مبسوطين وبتكونوا يعني راضيين عن هالحلقة هاي. اخترنا لكم اختصاص جراحة تجميلية اليوم، هيك عم نحكي عن مواضيع بتخص الجراحة التجميلية رح نشرحها ونبسطها للمستمعين كلهم. للي عم يسمعونا فيكم تأغنوا لقائنا بأسئلتكم عبر كومنت عبر صفحة الإذاعة راديو بوير وبوير عربي. طبعا ضيفنا بالاستديو دكتور بلال مهدي أحمد اختصاصي بالجراحة التجميلية والحروق. دكتور هلا كنا هيك شوي ما يعني واصلين لموضوع النتائج، نتائج الجراحة التجميلية بين الزيف والحقيقة، وشو هو الواقع لو تحكي لنا؟ هذا السؤال كتير حلو. السوشيال ميديا، دخول السوشيال ميديا للحياة اليومية بالمجتمع كبير صار. اليوم أنت بدك تشتري شيء هدفك هو السوشيال ميديا أكثر من السوق بالدرجة الأولى. صح. هذا الشيء دخل بالطب وبالجراحة التجميلية بالخاصة كتير دخل. اللي صار إنه المنافسة بإبراز جودة النتائج بين مريضة ومريضة تحط صورته إنه هاي نتيجتي أحلى. صح. هذا الشيء منافسة أو تفاخر ممكن تندرج تحت تماما. وحتى قد تكون يعني لسوء الحظ يعني بعض المنافسة من نحن يعني بين الزملاء انه مثلا شغلي احلى من شغل من بعض يعني. طبعا هو الهدف سليم والنية سليمة، بس يعني انه حدا بيحب يبرز شغله حلو، استعراض النتائج يعني. هل الابراز هذا هي النقطة بالسوشيال ميديا خلق، ما راح اقول زيف بالنتائج، خلق تشويش شوي على الواقع. أنا ما راح أحكي عن الصور المو صحيحة وهي ما موجودة بالواقع وانحطت ونشغل عليها بطريقة غير دقيقة. هذول غالبا يعني إن كانوا من السلك الطبي فهن قلال الحمد لله، وإن كانوا موجودين يعني هذا الشيء مو شيء حلو يعني بالنهاية. راح أحكي
عن نقطة شلون يتلقى المريض أو المريضة هاي الصورة. المريض عم يشوف الصورة هي الستاندرد. تمام. أنا شفت أنف حلو، بس يا ترى هذا المريض شفته قبل أنت؟ تماما. هذا الأنف حلو على وجه هذا المريض، على جلده، على نحن مجتمعنا بموضوع الأنف أغلب مرضانا ظهر الأنف عالي، العظم عريض، الذروة نازلة، الجلد سميك، البشرة دهنية. هاي المواصفات إذا بالجراحة التجميلية تشوفها هي مواصفات تصعب عملية تجميل الأنف، ما تسهلها. صح، صعب التعامل معها. غير الأنف البنت الأوروبية مثلا جلد رقيق كذا، فإنه الشغل يعني طبعا هو في تحديات بكل أنف، بس مقصدي إنه لما تشوف صورة هي حلوة أوكي ممكن تصير عندك، يعني هي ما شيء من الواقع، ونحن بالنهاية بنبرز أفضل النتائج، يعني ما حد بيبرز شيء منفر يعني، بس ما توصل لمرحلة إنه أنت تتلقى السوشيال ميديا من الجراحة التجميلية بس من السوشيال ميديا. هي النتيجة حلوة أوكي بس على هذا المريض، على وزن هذا المريض. صح. مريضة عملت ليبو أبدومينوبلاستي، شفت نحت القوام بادي كونتورين كامل. لكل مريض في له معايير معينة ومقاييس بتناسب الوجه أو تمام. الوزن أو العمر مثل ما ذكرت. أنا صارت معي مثلا تفوت لعندي على العيادة مريضة وزنها مثلا 120 كيلو، طبعا كل الناس خير وبركة، بس وزنها 120 كيلو، طولها 150 سم. مصطلح قديم بالجراحة التجميلية هو البي ام اي. نعم. يعني مشعر كتلة الجسم وزن الإنسان لطوله الطبيعي بالنسبة لعمره. بي ام اي المريضه مثلا 37 38، هذا غير مرشح يعني ويطلب نحت قوام، واذا رفضنا هذا الشيء المريض ممكن يطلع لي صوره من شغلي. صح. الدكتور ترى هاي المريضه زبطت، ليش انا ما تزبط؟ موضوع تكلفه، موضوع لا هو الموضوع انه انت مالك مؤهل لهي الجراحه. صح. فهذا اللي اعتبره زيف بالجراحه التجميليه. الجراحه التجميليه هي قبل ما تكون تجميل هي جراحه، وهي طب، وهي قصة مرضية وسوابق دوائية وسوابق جراحية نحترمها ونمشي عليها صح، ومرضانا الحمد لله واعيين. أنا كتير يعني شايف الوضع منيح يعني للأمانة، في وعي اليوم. المريضة تقول لأنه أنت الصور ما كتير دائما مقياس، هي لتشوف شيء حلو أنت وتتشجعي أكتر، بس أنه لا كتير تنجري. الموضوع الثاني بموضوع الزيف والحقيقة بالجراحة التجميلية وبالسوشيال ميديا، ما راح كتير أفوت بتفاصيل وتسميات وبعض الكلمات، بس في مصطلحات برزت على السطح كتير بالجراحة التجميلية هي ما أنا موجودة. يعني مثلا كلمة تجميل منطقة معينة بالجسم ما راح أذكر مشان ما أوجه الفكرة على تجميل كذا بلا ألم، بلا وزنة، للأسف يعني بلا بدون رد مثلا، بلا رد. يعني هاي حركة المجشن هاي ما أنا موجودة. يعني هاي عبارات للأمانة مستخدمة بطريقة محطوطة بسياق أنا ضد، مرفوضة طبيا لأن مثلا يعني بأي شيء بالحياة ما في شيء بلا عذاب وبلا ألم. أخذت الإبرة في إلها. أي بس هي بتكون ملعوبة بطريقة ذكية الأمور. يعني إنه مثلا نذكرت كلمة بلا ألم بمرحلة من مراحل العمل الجراحي وهي بلا ألم، بس بالمرحلة الثانية في ألم، في وزنة. ان اخذت الفيديو مثلا او الصوره بمرحله مريحه للي عم يشوف، بس هي الواقع لا. الجراحه التجميليه جراحه فيها طبعا مو كتير، فيها نوع من الالم، فيها نوع من الوزنه، فيها نوع من العذاب. لا، الهدف من كل هذا الحكي اني اوصل لنتيجه معك. تمام. شيء بلا تعب ما بتاخذ منه النتيجة يعني، هذا قطعا. فهذا هو موضوع الزيف. صار انه الجراحة التجميلية هي مثل رحلة على الكفة. لا، هي مو هي جراحة فيها شغل، فيها تحضير، فيها تجهيز، فيها نقل دم ببعض الحالات، فيها حاجة للعناية ببعض الحالات، فيها متابعة بالرياضة بعد العمل الجراحي. فأعتقد هذا الزيف أكثر بالجراحة التجميلية. بظن الفكرة يعني توضحت للمستمعين. بنوجه تحية للي عم يسمعونا ويشاهدونا. أكيد بنوجه تحية للدكتورة شورش، أكيد هي عم تتابعنا، وهي بعد السلام. نور دكتور بلال، يعطيك ألف عافية. أهلا وسهلا فيكم. نحن كمان بنكون مسرورين لما الأطباء نفسهم هن بيتابعونا، وبرنامجنا بيكون هو محل اهتمام لزملائكم الأطباء. أكيد مستمعينا للي عم يسمعونا جديد واللي جديد انضموا لأن أنتم عم تسمعوا برنامج صحتك بالدنيا. ضيفنا بالاستوديو الدكتور بلال مهدي أحمد، اختصاصي بالجراحة التجميلية والترميمية والحروق. دكتور، هلا الحقونات، هلا من شوي حكينا لساتنا بموضوع الوجه، وحتى الحقونات بظن بكامل الجسم ممكن يعني تنعمل. الموضوع الحقونات التجميلية في أي عمر فينا نبلش فيها، نبدأ فيها، وشو هي وسائل الأمان؟ تمام. هلا إذا نبلش بالشق الثاني لأنه أنا أفضله. نعم. أول شيء بس أن نحيي الدكتورة شورش، الدكتورة أكيد مميزة الأمان.
العنصر الأماني الأساسي بالجراحة التجميلية هو الأمان على فكرة. يعني أنا أفكر لما أعمل تجميل لمريض بصراحة بأكثر الأحيان أفكر إنه شلون أخرجه بطريقة آمنة أكثر شوي من إنه طريقة حلوة كتير. كيف دكتور هيك لو تشرح لنا أفضل؟ إيه. هلأ الأمان ببساطة هو بالدواء بالمادة المستخدمة وبطريقة الإجراء من طبيب، يعني طبيب مرخص فاتح عنده شهادته عنده تماما. يعني توجه للمكان الصح لتأخذ النتيجة الصح. طبعا مزاول المهنة مزاولي المهنة للأسف. بس أنا بدي أحكي بتفصيل أكتر بهذه النقطة. المواد المستخدمة بالجراحة التجميلية اليوم مادة تطلع ترند خلال أسبوع صارت الترياق السحري للجراحة التجميلية للأسف. ما منطقي مثلا، ما راح أذكر أسماء مواد حتى، ما منطقي مادة ترجع المريض 30 سنة من جلسة واحدة نعم ونتيجة 90%. طبيا أنا ما في هيك شيء. بس الزخم اللي عم يجي عليها على السوشيال ميديا والأسواق والمستغلين لموضوع التجاري بالجراحة التجميل، إنه جراحة التجميل من الجراحات المعروفة مدرة يعني صراحة هي للأموال، خصوصا موضوع الحقنات. الزخم اللي عم يصير عليها عم يخليهم يطلعوها إنه إيه هي بتعمل هيك وبتسوي هيك وكذا. بتفوت المريض دكتور أنا بدي أعمل هي وبدي النتيجة كذا. إذا حكيت له إنه ترى الموضوع هو 20% تحسن مو أكتر من هيك أو 30 صدمته يعني. فصفى الموضوع إنه للأمانة هو مثل معركة. معركة بيننا طبيب بين مو مع المريض. المريض يعني هو بريء من هالمعركة صراحة. بيننا وبين الناس اللي عم تستغل مواد التجميل والتكاليف تبعها لا تستفاد بطريقة على حساب المريض. الأمان هو مادة البوتوكس مثلا صح. بأبسط مثال البوتوكس مادة مأخوذة من أخذ اعترافها من منظمة الصحة والدواء الأمريكية FDA معروفة. مثل أي دواء. الحشوة بالثدي هي مادة أخذ اعترافها الصحي والدوائي بالثدي أو الإلية أو بمكان تاني. كذلك الأمر مواد الكوزموتولوجي اللي فاتت على الجراحة التجميلية. الكوزموتولوجي يعني هي مواد تجميلية بحتة، ما بالضرورة طبيب يحقنها على فكرة يعني. أيوة. إيه في بعض المواد هيك. نحن كأطباء وقت اللي عم نستخدمها للمريض، أنا أحد الناس أحكي للمريض ترى هي بدها 3 جلسات أو 4 جلسات. أذكر اسم مادة مثلا فينا ما في مشكلة يعني مثلا مادة البروفايلو بروفايلو مادة نظارة إبرة نظارة يعني. احنا بنحكي عن إبرة فيها نتائج وحلوة وظريفة وبدها جلستين تكلفتها عالية. نعم. ما منطقي أعملها بجلسة واحدة، في شيء ناقص. ما منطقي تتوقع أنه هاي النتيجة هي نفس نتيجة شد الوجه الجراحي. هذا الحكي مو دقيق. فيني أنا أناور على هالموضوع مريضة بدها تعمل خايفة من الجراحة، ما بدها تعمل جراحة، فيني أفوت لها مواد حقنات بطريقة آمنة، بس بدها تتفهم أنه هي ما رح تعطيك النتيجة نفس الجراحة، بس تعطيك نتيجة حلوة بس آمنة مدروسة معروفة إيجابياتها وسلبياتها قبل إيجابياتها. والمشكلة اللي معنى كلمة مدروسة مو معنى مدروسة بس إيجابياتها، لا مدروسة سلبياتها. يعني المادة البوتوكس إذا صار عليه مشكلة نحن بنعرف شو الاختلاط. أكتر من هيك أنا بعرف تدبير الاختلاط. أما لما تجيني مادة كوزموتولوجي ما أنا كتير مدروسة، ما عليها دراسة جاية من مكان ما، لا بعرف شو سلبياتها ولا مدروس إذا صارت مشكلة شلون بدنا نناور عليها. يعني في مريضة أنا شفتها محولة من أحد الزملاء، كان مستخدمة مادة لنظارة البشرة. المريضة عم تعاني من حالة تحسسية مستمرة وعايشة على مضادات الحساسية لليوم، وما في إمكانية إنك تتعرف شو المادة اللي انحطت وشو محتواها وشو سلبياتها وأضرارها مو معروف. ليش؟ لأنه أساسا ما صارت عليها الدراسات اللي تمر على كل مادة دوائية تستخدم في جسد الإنسان، لأنه هذا جسد الإنسان وليس آلة كهربائية. صح. تمام. فهذا الموضوع الأمان أنا أشوفه توجه للمكان الصح، وتفهم إنه مو كل شيء ينحكى هو 100%. معلش خلينا نكون واقعيين، وفي نتائج حلوة بالحقنات أكيد. صح طبعا صح. يعني قبل كان البوتوكس محصور بالجبين، اليوم صرنا نشتغل فولتوكسين مثلا. الفيلر صار يستخدم بمناطق أخرى بالجسم. أوكي شيء حلو، بس خلينا بالأمان. صح. الموضوع الثاني متى نبدأ بالحقنات. رح نحكي عن الأعمار الصغيرة 20 و22 سنة و18 سنة. نبدأ بالحقنات عندما تستنفذ الطرق الطبيعية للمحافظة على البشرة وحيوية الجلد. شو هي الطرق الطبيعية؟ رياضة، أيوة. أكل صحي، حالتك النفسية حلوة ومرتاح، تدخين عدو للبشرة،
ولو انه يعني التدخين عدو للبشره صدقا. أيوة. وللجراحه التجميليه بالخاصه يعني جدا مزعج بالجراحه. انت او انت جايتيني عمرك 20 سنه بدك تعملي حقونات، شايفه عندك شويه تجاعيد، طيب انت استخدمتي كريمات مرطبه للبشره، عملتي وقايه من الشمس، كانت حالتك الصحيه كويسه، غيرتي نمط مشيتي بالطريقه الاعتناء. الصحيحه اللي ممكن تخليكي ل 30 سنه بلا حاجه قد يعني توصلك لهالمرحله بلا ادخال اي ماده لجسمك. اعملي هالشغلات، خلصتيهم، ما لقيتي امكانيه. وبعض الناس الامانه تظهر عليهم علامات تقدم العمر بعمر صغير، ما فينا ننكرها، ساعتها اوكي ندخل مواد التجميل من بوتوكس او فيلر، ممكن عندها حجم صغير، اوكي فينا نزيد شوي الحجم. حلول سريعه يعني، حلول يعني سريعه بس افضل اذا فاتت بالاعمار الصغيره 18 و20 سنه هي شخص غير قادر انه يامن ماديا تكاليف علاجه، فغالبا هو راح يكون عالي على شخص ثاني. صح. فانا ما بدي افوته بمتاهات اخليه يدفع تكاليف كثيره مشان يحافظ على جماله. فاوكي ادخل البوتوكس، مو ضروري اعمل لك اياه كل 6 شهور، فيني اعمل لك اياه كل سنه. لنوصل لعمر تاني خلص صار كل 6 شهور بدنا نعمل، وقد حتى بنوصل لمرحله ما نحتاج نعمل بوتوكس، خلص العضلات ارتخت وصارت مرتاحه. فادخل الجراحه التجميليه بس تخلص العلاج الطبيعي. هو يخسرني مرضى صراحه يعني، بس ايه ما في مشكله، خلينا نمشي صح، لانه اللي يمشي صح يوصل صح. صح. النتائج مهمة جدا طبعا. بنكمل العمل يعني بالنسبة للأطباء وهي أنا بعتبرها هي يعني تحدي بين الطبيب وبين مثل ما ذكرت أغلبية المرضى بيكونوا مقتنعين أو واعيين، بيتقبلوا الفكرة وعندهم فكرة عن موضوع النتائج، يعني رح تكون كذا كذا، أو إنه موضوع شرح صحيح. الطبيب لهم إنه المعايير الفلانية ما بتطبق على الشرق الأوسطيين في موضوع بشرتك، موضوع كذا كذا، يعني الأعمار، الوزن، الطول، في كتير في نقاط يعني بيتقبلها المريض. صحيح. بالإضافة لأنه الطبيب يعني عنده تحدي في بعض المرضى هن بالأساس عندهم أغلبية مرضى التجميل بيكون عندهم مشاكل نفسية، بيعانوا من مشاكل نفسية، بدهم شيء تغيير بجسمهم لحتى انه يحسوا في شيء جديد عليهم، انه يكسروا هالنمطيه عندهم يعني. فهو تحدي بين الطبيب انا لفتني هذا الموضوع استاذ، هذه الكلمه اللي حكيتها، موضوع الحاله النفسيه للمريض. الجراحه التجميليه هي ما بس مشرط وإبرة وعم تشتغل بجسد مريض، هي حتى تدرس الحالة النفسية والعلاقة صح. النفسية اللي تمشي بين الطبيب والمريض. في شيء عندنا اسمه body dysmorphic disorder، اضطراب الهوية الجسمية. 15% من مرضى الجراحة التجميلية يعانوا من هاي الإشكالية. شو يعني اضطراب هوية جسمية؟ يعني أنا أوقف على المراية أطلع ما في شيء حلو فيني، راح أعمل عملية تجميل، رجع لسه ما في شيء حلو فيني. هذا نمط من المرضى للأمانة، يعني هذا سر من أسرار الطب الجراحة التجميلية. يعني جراحة تجميل يتحاشى، صح، لأنه رضاه مستحيل طبعا، فهو مشخص وموضوع يعني مريض ما راح يرضى. نعم. غير المريض المو رضيان لسبب بسيط، انه انف كبير، صح، بطني مترهل، هذا اوكي ما في مشكله. بس في ناس من هاي الفئه والزمره طبيب تجميل غالبا قادر انه يعرف مين هن، اكيد ما راح يرضوا بالجراحه التجميل. الموضوع ما صفى شكلي، موضوع صفى انه رضاك من جوا فيك مشكله، فحاول تحسنه لهذا الشيء. ما عندهم تصالح مع النفس يعني. تمام. هذا الشيء موجود، يعني اللي حكيته استاذ يعني موجود علميا وواقعيا. بس الحمد لله الامانه انا احد الناس اشوف بمجتمعنا لا في نسبه الرضا مقبوله جدا. مقبوله يعني، بس يزعجون الجرح وكذا والعذاب، اما فيما عدا ذلك لا عم يرضوا يعني الحمد لله يعني. تمام. دكتور رح ننتقل لمحورنا الثاني واللي هو الاخير اكيد، يعني توصيات ونصائح المرضى، إذا حتى للأصحاء يعني مو المرضى كمان اللي هن أغلب الجراحة التجميلية أصحاء يعني هن ما عندهم مشاكل إلا اللي عندهم مثلا ندبات كذا أو هدول مرضى الترميم والحروق. هاي موضوع آخر وبحث آخر ما حابين نتطرق له. تفضل دكتور. أستاذ هلا موضوع أنت حكيت إنه أصحاء، للأمانة مريض الجراحة التجميلية هو ما إنه مريض بدين وحالته الصحية سيئة. هو مريض الأمانة مرفه إلى درجة ما، صح. هو مريض ما نسمين، هو عنده ترهلات. أنا بدي أعمله شيبينج لهذا الجسم، الوجه بدي أطلع فيه الشغلات الحلوة. حتى إذا تلاحظ اللي يعمل تقنية جديدة أو يعمل شيء جديد يجيب وجه حلو ويشتغل عليه مشان يفرجيك أحلى نتيجة. المقصد إنه هن مرضى التجميل، هن مرضى أصحاء. لازم تجيني أنت تجميل، ما تجيني وأنت كتير سمين. في شيء اسمه قسم معدة، جراح
العامة والتنظير بيعمل لك قسم معدة بينزل وزنك، أو في مثلا طبيب تغذية بينزل وزنك، بعدين تعال عندي أعمل لك بادي كونتورينج حتى تاخذ نتيجة ترضى صح. وتنبسط. وأنا يهمني أرضى فيك، يعني أنا يهمني تطلع من عيادتي بعرف إن أنت طالع حلو وعن جد حلو. تمام. أنا أنبسط من نتيجتك أحيانا أكثر منك. موضوع النصائح هلا في مقولة هي الأطباء قال إنه الجراح الجيد هو الجراح الذي يعرف كيف يجري الجراحة. تماما. الجراح الأفضل هو الجراح الذي يعرف متى يجب أن يجري الجراحة. تمام. الجراح المتميز هو الجراح الذي يعرف متى يجب ألا يجري الجراحة. شو النصيحة بالحكي هذا للمريض؟ كلمة لا. لما مريضة تجي لعندي أو مريض وأقول له لا ما نعمل لك هاي الجراحة، ما تاخذها بطريقة سلبية إنه والله الدكتور ما عمل هيك لأنه مثلا والله بده تكلفة أكبر، أو لأنه مثلا ما أنه حابب يشتغلني، أو لأنه لا، ما في، كل طبيب حابب يشتغل وحابب هو باب رزق بالأخير. تمام. ومهنة حابب يمارسها ويطلع بنتيجة حلوة فيه. بس كلمة اللا أحيانا فيها حب أكثر من الإيه. يعني أنا شايف إنه لا، لأنه إذا عملت هاي العملية أنت مو بس رح تطلع مو رضيان، قد تاخذ نتائج كارثية. فلا حلوة. ما بدي أعمل الجراحة مو لأنه أنا فيني مشكلة أو أنت فيك شيء ما بدي إياه شخصيا، لا. لا، لأنه في شيء لازم نعمله لحتى نوصل نتيجة أحلى. إذا قال لك دكتورك لا، يعطيك العافية دكتور، شو السبب؟ ففوتوا بهذا الحوار. تماما. خلي تنشأ بينك وبين طبيبك نوع هو متعب للطبيب على فكرة. صح. الحديث هذا متعب. المرحلة ما قبل العملية. تماما. وبعدها بس خلوق نوع من الثقة وخلوق أفهام ليش لا دكتور، والرضا كمان. طيب جيتيني أنا وأنت وزنك مثل ما حكينا هلا نحت القوام، جيتيني وزنك 120 كيلو قلت لك لا، سأليني ليش، رح أقول لك نزلي وزنك ل 70 كيلو مثلا وارجعي لي. ما فيني دكتور، ما بتاخدي النتيجة البيرفكت اللي تخليكي مثلا تلبسي أي لبس وأنا مبسوطة. فاسألي ليش، رح يجاوبك دكتورك، لأنه هو حابب إنه ترجعي ويعمل لك عملية وتفرحي وينبسط معك بهاي النتيجة. يعني الجراحة التجميلية لا فيها أكثر من الإيه على فكرة. يعني إنه ما أشتغل أكثر من أشتغل إذا تيجي على الواقع يعني. بس عم نجبر بعض الحالات إنه ما نشتغل الحالة كتير بيرفكت ونموذجية، لأنه نحن مجتمع بالأخير غذاء مو كتير صحي للأمانة. صح. حالات مو كتير، أغلبنا مدخنين شرهين. يعني أنا في مريضة جتني شد وش، قلت لها بدك توقفي التدخين 3 أسابيع قبل العمل الجراحي و3 أسابيع بعد العمل الجراحي. قالت والله ما أدخن دخان، لو بدي أضل هيك ما وقف، ما تترك الدخان يعني. بدي أضل هذا. يعني تماما. دكتور هلا نحن ختمنا اللقاء، ولكن ضمن سياق حديثك خطر على بالي سؤال، انه مثلا موضوع في شغلات بيترتب على المريض نفسه ما بعد العمل الجراحي. لو تحكي لنا عنه، انه مثلا في امور يعني تقع على عاتق المريض نفسه. يعني مثال اذا المريضه هي نزلت من وزنها تبعت نظام غذائي، ممكن انه ما تلجأ، يعني ما يعني كيف ما بتلجأ للعمل الجراحي، ما بتحتاج للعمل الجراحي اللي هو النحت مثلا اذا مريضة بدينة. ففي هل المحور هذا هيك حابين كم بكم كلمة تخسرنا مرة ثانية. استاذ، الأول شيء للأمانة أغلب المرضى اللي نزلوا وزنهم خصوصا أوزان الكبيرة لا بالغالب رح يحتاجوا جراحة تجميل. تماما. بس إذا بدنا نحكي عن توصيات صحية، إنه أنت ما انك حابب تعمل جراحة، حقك الطبيعي هذا، وهذا شيء كويس يعني. ما الجراحة ما هي الطريق دائما المفضل حتى عند الجراح، يعني ممكن يستعيد بإجراءات تانية. الرياضة كل مريض هو ملزم، عم نحكي على البدي يعني الجسم، ملزم إنه يعمل رياضة قبل وبعد العمل الجراحي. أنا عملت عملية شد بطن مع نحت قوام مع دريير وعملت الخصر. إذا ما رحتي وقويتي عضلاتك من جوا ومارست رياضة والتزمتي بالمساجات اللمفاوية مثلا بعد العمل الجراحي، ما راح تاخذي النتيجة البيرفكت، وبعد فترة راح يرجع يتراجع شيء، راح تيجي تقولي لي أنت ما عملت اللي أحسن شيء. الرياضة ثم الرياضة ثم الرياضة. أنا بقناعتي هي الرياضة غذاء للروح وللجسد، هي شيء أساسي قبل وبعد. الالتزام بتوصيات الطبيب بكل عمل جراحي بخصوصيته، من مشد اسألي بعد العمل الجراحي انه دكتور اعمل هيك ولا اعمل هيك، طبعا شيء ضمن المعقول يعني. تابعي ودائما ادانك خليها لطبيبك اللي اشتغل لك، تمام، مو لحدا مو مهنته، لانه ما راح يعرف اكثر من اللي اشتغل. نعم. وتوجه للمكان الصح،
توصية جدا. شكرا يا لهالتوصية. أهلا وسهلا شكرا أستاذ. لكم على الحضور الجميل دكتور الله بلال يسلمك. مهدي أحمد، اختصاصي بالجراحة التجميلية شكرا والترميمية لك. والحروق، وعلى هالمعلومات القيمة. تسلم. مستمعينا شكرا لكم وحسن استماعكم. كان معنا الدكتور بلال مهدي أحمد، اختصاصي بالجراحة التجميلية والترميمية والحروق، وزملائنا بالكنترول شيرين ومروان. أكيد رح نلتقي الأسبوع القادم بحلقة جديدة وضيف جديد. بتأملنا تكونوا بخير وسلامة.